السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الفيديو ديال اليوم فيه صدر ديال الديك الرومي مقرمش، كيجي زوين زوين بزاف، اللذة والمذاق اكثر من رائع. الا جربتوه اكيد غادي يعجبكم، وساهل، طريقه سهلة سهلة. ها هو الشكل ديالو كيجي روعه روعه، ونتمنى يعجبكم الفيديو. يلا بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. الطريقة ديال الديك الرومي مقرمش كاينه موجودة في القناة، قناة كوتي. مرحبا بكم. يلا بسلامه عليكم.